ان شاء الله يكونوا لي سيربريز. لي سيربريز هو اون دي زيكيب عربيه تمشي على الاقل كارت فينال دومي فينال. لما لا هذا اللي نتمناوه ويتمناوه كل الناس. وحنا مع كل الفرق العربيه احنا مساندينهم. وانا شخصيا انا نحكي على اسمي كل الفرق العربيه مساندينهم. واذا كتب ربي باش نكون تم كل فريق يلعب باش نمشي بالمريول تاعو ونلبسو ونمشي فريق ديالنا يعني تاعنا. لي دو ماتش الاولين جوابل غير لا ما بغاوش ما حبيناش حنا كما نقولوا. لي دو ماتش الاولين تري جواب واستراليا تنجم اكيد يا اخي. استراليا خير استراليا راهي بدات البارح فوتبول كنا نعرفوا استراليا بلي كونغورو هذا عليك اش بكم. ولا التونسي خاف منهم عمري اول مره نسمع تونس خايفين من استراليا او من الدنمارك او وي On reconnaît, c'est une équipe athlétique, c'est une équipe physique, c'est une équipe qui fait des individualités. Mais qu'il y a une réalité du terrain. En France, c'est un match difficile. Un match difficile, tu peux dire, Ram, les champions du monde, les champions d'Europe. Voilà, c'est difficile, il faut gérer les deux premiers, ou tu peux dire ça. Et là, j'ai eu le temps de faire ma arabe, je suis en train de faire ça. لو نيفو يختلف لو نيفو تكنيك. نقولوا تلعب مع فرنسا او تلعب ضد البرازيل او تلعب ضد لونجلتر او تلعب ضد يعني لي زيكيب اللي واقفين يعني افيك دي ارمادا تاع لاعبين ما يكفيهمش الجمهور. اش تشجع ولا تشجع سانسي في بارا جي في يعني ليكيب تاع تونس يا دو غروند كاليتي دي جوار دو غروند كاليتي. دابا ان شاء الله لونسومبل تكون هذيك اون سيمبيوز تكون روح يعني تاع فيستيار باش يقدروا يخرجوا ان شاء الله ناجحين.